الا ما كانش ربي راه سير تموت. انا ربي هو اللي خلقنا. انا مرض، والدينا مرادين، والحالة ضعيفة. السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في فيديو جديد. هاد السيمانة نايضه بزاف د الهضرة على واحد الطفل اللي الصراحة ما عرفناه واش طفل ولا راجل، حيتاش عنده شي هضره ماشي ديال الدراري الصغار. المهم كلش كيهضر على هاد الطفل هو وامه، وقال لك بانه نصابين وجامعين بزاف د الفلوس من التبرعات، وهاد الشيء كامل اللي كيديروا فيه غير كذوب. الا ما كنتيش فاهم ال plan ما تنساش تجلس تفرج، وبلا ما نطول عليكم وخلينا نبداو. القصة بدات من نهار قررت واحد القناة صحفية سميتها لالا مولاتي تمشي عند هاد الطفل وامه باش يصوروا واحد الفيديو اللي غادي يدويو فيه على المعاناة ديال هاد الام مع المرض ديالها وكذا. كما كنشوفوا بزاف د الفيديوهات ديال الناس اللي مرض وكيطلبوا الناس يعاونوهم ويشريو لهم الدواء الى اخره، ولكن اللي غريب هنا هو ان داك الطفل ديالها في شكل الطريقة اللي كيهضر بيها كتحس به ماشي عادي. الخوت هاد الحالة راه تسفل العدو، الخوت تسفل العدو، راه الحالة والو، راه ما عندنا لا دار لا والو. نخدم من صغري، نخدم من صغري، وهاد الصحة هادي نخدم بيها واخا تكون هادي ضعيف. انا هاد الصحة دابا انا حاسس بصحتي كبيرة، انا صحيح. زيد انه كيقول شي هضرة اللي كبيرة عليه. ربي اللي جاب لي هاد المرض، نضاد في ربي، ما كاين حتى واحد من غير ربي. الا ما كانش ربي راه سير تموت. انا ربي هو اللي خلقنا. هاد الصحة أقسم بالله وبهاد الصحة تندير بها أي حاجة على ود والدين، الأم ديالي والأب ديالي. راه ما كاين حتى واحد من غير ربي. راه ما كانش ربي سير تموت. ربي أي حاجة دايرها لينا ربي، أي حاجة خالقها ربي. هاد الهضرة انا وما نقدرش نقولها الاخوان. المهم دازت الايام حتى كيتشهر هاد الطفل في المغرب، وبداو كيخرجوا ليه des vidéos مع بزاف د القنوات الصحفية، وكل فيديو كيبان ان هاد الطفل ماشي عادي. داك الهضرة ديالو ماشي غير اجي وقولها، يا اما محفظينو ما يقول ولا شي حاجة بحال هكا. اما مو فكتلقاها ناعسه حداه وهو كيهضر وكيحاول يوصل للمغاربة داكشي اللي كيعيشوه من المعاناة مع المرض ديالها والفقر الى اخره. وهنا فين الناس غادي تبدا تبارطاجيه وتلوحو في ستوريات، وكيديروا الفيديو بيض وكحل وشي اغنية حزينة، وكيبدا يهضر زعما باش ياثر في بنادم. انا ما نبكي ولا نكبر ولا اي حاجة نديرها. اي واحد في عائلتي دابا راه تيبكيو، راه تيبكيو. علاش؟ على ودي انا نقول لك علاش. علاش؟ انا قالوا لي تفتح، وبس انا سمعوا هاد الفتحة بس تفتح تيبداو يبكيو، متيحملوش يسمعوا البكيه. انا متيحملش يبكي عليا بنادم، يبكي عليا بنادم يبكي. انا نجيب لك دابا الورق، لا الاطباء ولا شي واحد. انا ما نخاف من حتى واحد، نخاف من الله، من الاخر. كاين ولا زعما كاين؟ انا بنادم والوالدة مريضه وكلشي مريض. انا عندي مسؤولية من صغري، عندي مسؤولية، فهمتي؟ عندي مسؤولية انا من صغري، خصني نكبر، فهمتي؟ انا ندير وليدات، ندير المرا، ندير اي حاجة. نبقى نجيبو كي نملا الحارض على البيض. قال لك ما حدا تتقاقي، ما حدا تتقاقي وما تيزيدوا على البيض. هادي خلينا. وهنا فين بغيت نقول لكم واحد الحاجة، واللي هي ما تبقاوش تثيقوا اي حاجة شفتوها. راه داك الموسيقى اللي كيديروا في ال background تقدر تخلي الفيديو حزين ولا مؤثر ولا كيضحك، اي حاجة. ها انتم انا غندوي وشوفوا واش ما غنبقاش فيكم. عافاكم عاونوني، دير like الله يرحم لك الوالدين، ما تخسر والو، دير abonner، قولوا لي في les commentaires شنو بغيتو ندير لكم في الفيديوهات الجاية. صافي غير ضحكنا. شتك باقي ما درتي like، ودير like. ف vraiment هاد المؤثرات اللي كيديروا على الفيديو والاصوات كتلعب دور كبير، وتقدر تخلي اي واحد يبقى فيك واخا ما يستاهلش. هادشي اللي خلى المغاربة كاملين يتعاطفوا معاه ويصيفطوا لهم التبرعات، وكلش تهلا فيهم، ونهار على نهار كيزيدوا يخرجوا في قنوات اخرين وكيطلبوا المساعدة. هادشي كامل مزيان. هنا فين غينوض واحد السيد اللي مشهور بمول الشكاره، غادي يقلب على البلاصة فين ساكن هاد الولد وامه في تماره، وغادي يتواصل معاهم باش يمشي يداويهم. في نظرك انت مريض وكتقيل تطلب الناس باش يعاونوك ويداويوك، فاش غيجي عندك واحد ويقول لك يلاه تداوى، شنو غادي تكون ردة الفعل ديالك؟ طبيعة الحال غادي تمشي تداوى. ولكن العكس هو اللي وقع. الاخوان مشاو عند الام وقالوا لها يلاه تداواي، قالت لهم لا ما بغيتش. قالت لهم ما واجداش. جاو سولوا الطفل، قالوا له واش انت مريض؟ قال لهم اه، ولكن ماشي مشكل، داوي والديا هما الاولين. حتى كيفاش والديا؟ حنا عارفين باللي غير مو اللي مريضه. صدق حتى باه. ومشينا ولقيناها ناعسه على الجنب ديالها، لان كتبان الام هي اللي الحالة ديالها زعما خطيره. ومن بعد ما مشينا دارت معنا الام باش نجيو الغد ونجيبوا لها الاسعاف. الحاج كيسول الطفل ايمن وتيقول ليه واش حتى انت مريض؟ تيقول لي انا ماشي مشكل، يعني انا بغيت غير الاب والام ديالي يتعالجوا، انا هو الاخر. هنا كيكتشف الحاج ان حتى الاب مريض. في شكال هاد العائلة والله. المهم فاش قالت لهم الام انا ما واجداش، داروا معاها حتى لغد ليه ويجيو ويجيبوا معاهم الاسعاف باش يديوها فيها وتداوى وكلشي يدوز بخير. لغد ليه جاو قالوا الام يلاه يتعالجي. في نظركم شنو تقول لهم عاوتاني؟ لا لا، ما بغيتش. ابن كان عنده واحد الشرط في الاول، تيقول بانه بغى هاتف باش يمشي يتعالج. الحاج ملي شاف هكاك مشى شرى ليه النوبة الاولى، شرى ليه الهاتف وكان كيلمح لنا الابن بانه غادي نجيو ما غاديش نلقاو. فعلا ملي حنا جينا المرة الثانية ما كانش الابن، يعني جيت انا بالاسعاف ما كانش الابن، ومول السيارة ديال الاسعاف يعني حتى هو تصدم واحد الصدمة كبيره. وكيتفاجئوا باللي الطفل كيقول لهم شريو لي تليفون عاد نمشي نتعالج. الام لا هي غير مع داك التبرعات اللي كيصيفطوا ليها المحسنين. هنا فين كتشوف واحد التناقض كبير، وان هاد العائلة ما مسوقاش في واش تداوى ولا شي حاجه، همهم غير الفلوس، ودايرين داك الطفل في الواجهة غير باش ياخذوا الفلوس وصافي. وفعلا يقدروا يكونوا مراض، ولكن منين دخلاتهم الفلوس بحال قالوا الا تداوينا ما غاديش نبقاو ناخذوا الفلوس من التبرعات. انهم ملي ذاقوا شوية الفلوس بغاو الناس يبقاو زعما يبقاو يصيفطوا لهم الفلوس. وهما ملي شافوا الصفحة ديالنا نشرات بانهم غيتعالجوا، هنا اعتقدوا بان الرزق غادي يتحبس. وبزاف د الناس قال لك داك الطفل راه ماشي طفل، وانما شخص كبير غير مريض بداك المرض اللي كيجي لدوك الناس اللي ما كيكبروش، واخا هما كبار في العمر ولكن البنية الجسدية ديالهم كتكون صغيرة ديال الدري الصغير. وكاين اللي كيقول انه غير محفظينو داك الهضرة اللي كيقول، خاصة من كنشوفوه كيهضر مو كتبدا تعاود معاه الهضرة بحال داك الشيء مدربين عليه قبل ما يصور. وما هادشي راه في شكل ما كيدخلش للدماغ، ولكن راه vrai. وشحال في نظركم كتوقعوا غادي يكونوا جمعوا من داك التبرعات؟ مليون؟ No. 2 المليون؟ No. 28 مليون. عليها منين شافوا راسهم الى داواو ما غاديش يبقاو يدخلوا فلوس، وهما يرفضوا داكشي كامل اللي قدموه ليهم. فشنو بان لكم الخوت؟ واش بصح مرض ولا غير مطلعينها على الناس، والهدف ديالهم من هادشي هو الربح؟ فخليوا لي الراي ديالكم في les commentaires. وهكا غادي نكونوا سالينا الفيديو ديالنا. المهم الى عجبك الفيديو متنساش like و subscribe، واهم حاجة تقول لي شنو بغيتي ندير في هاد القناة من هنا لقدام، وتهلاو.